مع توعية. يلا نعيش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بحضراتكم في حلقة جديدة من توعية. الحلقة النهاردة مهمة. كتير جدا من الناس الحالات اللي بنشوفها، حد يجي لك بيشتكي من أعراض معينة، تقول له اعمل لي تحليل صورة دم كاملة نشوف ايه الأخبار، فيطلع فيه نقص في نسبة الهيموجلوبين أو عنده أنيميا، فتقول له أنت عندك أنيميا، وبتحاول بقى تفهمه، هتشرح له بقى والمفروض هتعمل كذا وهتعمل كذا. ايه يا دكتور اللي بتتكلم فيه ده؟ أنيميا ايه بس؟ ده 90% من الشعب عندهم أنيميا والدنيا ماشية عادي خالص. ماشية عادي خالص؟ يعني انت شايف الأنيميا دي حاجة ما تستاهلش؟ عادي، يعني انت مالك قلقان لي؟ ده انا هو عندي أنيميا ومش قلقان، ايه المشكلة؟ مكبر الموضوع ليه؟ هي الأنيميا فعلا حاجة خطر جدا، يعني ممكن تعمل مشاكل كتير في جسمي اكتر مما تتخيل، وحاجات انت مش متخيل انها بسبب الانيميا. يا سلام، للدرجه دي؟ واكتر. نبدا الحكايه من البدايه. ربنا سبحانه وتعالى خالق جسمنا ده مكون يعني فيه اكتر من 30 تريليون خليه. كل خليه من دول هي كائن حي، بيكبر وبياكل وبيشرب وبيتنفس وله فضلات وبيتكاثر. طب ايه ده؟ كائن حي؟ طب ما طالما كائن حي يبقى ليه احتياجات، عايز يتنفس، صح؟ طب مين اللي هيوصله الاكسجين؟ انا عندي خليه هنا موجوده في صباع ايدي الصغير ده، الاكسجين هيروح له ازاي؟ وطلباته دي هيروحها ازاي؟ مين اللي هيوديها له؟ الدم هو اللي ينقلها له. خلايا الدم الحمراء دي اللي بتكون متكونه من الهيموجلوبين، والهيموجلوبين ده هو عامل زي الاتوبيس اللي بيتشال عليه الاكسجين عشان خاطر يروح يوصله لكل خليه في الجسم ويجيب منها الفضلات ويرجع تاني، وهكذا. دي حركه مستمره. تمام. هيموجلوبين، احنا الاسم ده بنسمعه كتير. يعني ايه هيموجلوبين اصلا؟ الهيموجلوبين ده اسمه متاخد من حاجتين بناء على تركيبته. الجلوبين او الجلوبين ده بروتين موجود في الدم، والهيم ده اللي هو الحديد. الاتنين دول يتحدوا مع بعض يبقوا عاملين الاتوبيس ده. عندي الاتنين دول، عندي جلوبين كتير وعندي حديد كتير اللي هو الهيم، الاتنين مع بعض يبقى تمام كده، كل خليه رايح لها احتياجاتها. طالما نسبة الهيموجلوبين ايه؟ مظبوطة عندي، قالوا يبقى كل خلية ما راحتلاش احتياجاتها، وده يبدأ يدخلني في دوامة كبيرة قوي. انت لو محبوس في أوضة والشبابيك مقفولة والبيبان مقفولة ونسبة الأكسجين، انت عمال تتنفس، نسبة الأكسجين عمالة تقل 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 تقل، هيحصل لك ايه؟ مخنوق، قرفان، متضايق، مش طايق نفسك، صداع، مشاكل في معدتك بتحصل لك، زغللة في عينك، مش على بعضك. ده اللي بيحصل لكل خلية بالظبط. وكل خلية في جسمك هي ليها وظيفة معينة، وطالما انت ما وصلتلهاش اللي هي محتاجاه يبقى هي مش هتديلك الضوء او مش هتقوم بالدور اللي المطلوب منها اللي هي تعمله. طب وهي الانيميا دي اسبابها ايه؟ ده اللي هنتكلم فيه. هنعرف اسبابها ايه وايه الاعراض اللي تشوفها على نفسك تخليك تشك ان انت عندك انيميا، ولو شكيت اعمل ايه والتحليل ايه. طيب وهنقول بقى ده المهم، نصائح للوقاية من انا اصاب بانيميا نقص الحديد. والاهم من كل ده، لو انا عندي انيميا اخد ادوية؟ لا، من الاكل. هنتكلم من الاكل نفسه هتعالج الانيميا اللي عندك وبدون اللجوء الى ادوية، وتقول للانيميا باي باي، ما تعرفش طريقك ولا تشوفها ولا هي تشوفك خالص. وهنصحح بعض العادات الغذائية اللي احنا بنتبعها. اسبابها ايه؟ ايه اللي بيخلي الواحد عنده انيميا؟ في اسباب كتير قوي. يا اما واحد اتجرح جرح مثلا فنزل منه دم، فالدم اللي خرج ده نسبة الهيموجلوبين قلت في جسمك، ده سبب. طب ما انا ممكن يبقى عندي نزيف في جسمي وانا مش شايف دم خارج، مش لازم يبقى جرح من بره. زي ايه؟ الناس اللي عندها قرح في المعدة، عندها التهابات في المريء وفي المعدة وفي الامعاء، بيحصل نزيف بس الدم ما بيخرج مع البراز انت مش بتشوفه دم لونه احمر، ده بيكون الدم تحول الى دم اسود واختلط بالفضلات نفسها فانت مش شايفه، لكن انت بتفقد كمية دم كل يوم. علشان كده زي ما اتكلمنا في الحلقة اللي كنا عاملينها عن جرثومة المعدة، قلنا ايه؟ ان من اهم اسباب الانيميا جرثومة المعدة. فدي لازم تبقى نقطة في ذهنك. في ناس عندها التهابات في المسالك البولية بيحصل برضو عندها نزيف وبتفقد كميات دم مع البول. السيدات والبنات اللي عندهم دورة شهرية غزيرة بتفقد كمية كبيرة من الدم، فده لازم يتم تعويض نسبة الحديد عشان الهيموجلوبين ما يقلش. فضلت هي مش بتعمل الحاجات اللي احنا نقول عليها دلوقتي، فبالتالي يحصل لها انيميا
من ضمن الاسباب الناس اللي بتحب تتبرع بالدم كتير. مش احنا اتفقنا ان كل خلية في جسمك هي كائن حي وليها عمر، مش بتفضل عايشة على طول؟ خلايا الدم اللي موجودة في جسمك هي برضو ليها عمر، عمرها 120 يوم. يعني انت كل 120 يوم الخلايا اللي في دمك دي كلها بتتجدد، بتكون ماتت وطلع خلايا جديدة غيرها. فلما احب اتبرع بالدم كبيري قوي مرة كل 4 شهور. وفي ناس عندهم سبب جيني كده، خلل جيني، ان هم عندهم انيميا. دايما احنا بنقول ان معرفة سبب المشكلة وتحديد سبب المشكلة هو 50% من حلها. الانيميا ممكن في بعض الاحيان ان هي تبقى عرض لمشكلة تانية خالص تخليني اخد بالي ان في مشكلة عاملة لي انيميا، وفي بعض الاحيان هي نفسها المشكلة. الفكرة بقى ان انا اعرف هي عرض ولا هي سبب، وامتى. لان التوقيت مهم. اي حاجة بدري تلحقها بدري تبقى تمام، اتأخرت فيها تبدأ المشكلة تتفاقم. هو في ناس هم اكثر عرضة من غيرهم انهم يصابوا بالانيميا؟ اولهم الاطفال. اعرف المعلومة دي وقول سبحان الله. تخيل ان الطفل لما بيتولد هو لمدة 6 شهور من بعد الولادة مش محتاج اي حديد خالص. ليه؟ لانه نازل بالحديد بتاعه معاه، متخزن في جسمه حديد يكفيه 6 شهور قدام. لذلك هو امتى نبدأ بقى نعوضه بالمكملات الغذائية او ننوع في الاكل؟ بعد ال6 شهور. انما طول 6 شهور انا عندي اللي مكفيني، فمفيش مشكلة في دول. لكن المشكلة اللي كان بيحصل اثناء الحمل. وزي ما قلنا كتير قوي، الحامل دي ليها اسلوب حياة. اللي في جسمك وبيتكون ده جنين جسم بشري متكامل، ليه احتياجات كتير جدا، وفي بعض الاحيان كده هياخدها، بس هياخدها منك انت. فعلشان كده احنا دايما في الحمل ايه؟ لا ده لازم الحديد ده حاجة اساسية. ليه؟ ما هو اثناء فترة الحمل الام بتجهز كمية دم زيادة. ليه؟ ما هي داخلة على ولادها هتفقد كمية دم، فلازم الجسم يبقى مستعد. ده غير ان الطفل ليه احتياجات، ده غير ان الطفل بيخزن قبل ما يخرج للدنيا كمية حديد زيادة. فلذلك اي سيدة حامل ما ينفعش بقى نبقى فيه اهمال في متابعة مع الطبيب او في تناول المكملات الغذائية اللي من اهمها ايه؟ الحديد. طب يعني لو واحدة اهملت ايه اللي هيحصل؟ ممكن الطفل ينزل الحديد اللي عنده اللي المفروض يكفيه 6 شهور مش عنده، فده يعمل له مشاكل كتير. ممكن ينزل اصلا وزنه قليل لان بتبقى فيه ولادة مبكرة. وفي بعض الاحيان لو السيدة الحامل عندها نسبة الهيموجلوبين قليلة جدا بيحصل اجهاض والحمل لا يكتمل. طيب في مين تاني؟ الاطفال من سنة لسنتين من اكثر الناس اللي هم عرضة ان يجيلهم انيميا نقص الحديد. ليه؟ كلهم؟ لا مش كلهم، لكن اكثرهم اللي متعودين على حليب الابكار، لان حليب الابكار نسبة الحديد فيه قليل. مين تاني اكثر عرضة؟ البنات والسيدات اللي عندهم دورة شهرية غزيرة. علشان كده البنات دايما بيبقى لما نقول الاعراض دلوقتي اللي نشوفها على نفسنا يتم تعويضهم ببعض الاكلات اللي هنقولها برضو دلوقتي، وتجنب العادات الغذائية السيئة، اسلوب الحياة اللي هنتكلم فيه اللي هنعمله للتعامل مع الانيميا عشان تحمي نفسها من الاصابة بانيميا نقص الحديد. مين تاني؟ اصحاب الامراض المزمنة. في ناس عندها التهابات في العظام، خشونة في العظام، الناس عندها روماتويد وبتاخد ادوية كتير. لما بيكون في اي التهاب موجود في جسمك الكبد بيعمل هرمون يمنع امتصاص الحديد من معدتك. اكلت اكله فيها حديد ما يحصلش امتصاص ليه. وايه كمان؟ ويحافظ على مخزون الحديد. الدم ناقص فيه حديد وعايز حديد عشان يعمل هيموجلوبين عشان ينقل ويودي ويروح، والقصه اللي شرحناها دي كلها مفيش. اللي بره بره واللي جوه جوه. انا محرص على مخزون الحديد اللي عندي ومش هطلع حديد من عندي خالص. علشان كده لما يكون في اي مشكله او بتعاني من اي التهاب موجود في جسمك تعرف تعالجه بدري وتهتم بيه بدري عشان ما توصلش لمرحلة ان انت يجيلك انيميا بسبب حاجة بسيطة، كان في التهاب في ضرس ولا حاجة بسيطة في البداية. فدي نقطة من النقط المهمة. الاشخاص النباتيين اكثر عرضة ان يجيلهم انيميا نقص الحديد. ليه؟ هو ما فيش حديد في المأكولات النباتية دي؟ فيه، بس دي قصة كبيرة هنتكلم فيها دلوقتي لما نعرف انواع الحديد، لان الاكل مش كله زي بعضه. لكن دول من اكثر الناس عرضة ان يجيلهم انيميا نقص الحديد. دي كانت الاسباب. طب انا عايز اعرف بقى، هو انا في اعراض معينة ممكن اشوفها على نفسي تخليني اشك ان انا ممكن يبقى عندي انيميا؟
في كتير وده اللي هنقوله دلوقتي، لكن تخلي في ذهنك حاجة. الانيميا اعراضها تتشابه مع حاجات كتير جدا، فهي انت المهم النهارده والهدف من الحلقه انت تبقى فاهم وتقدر تربط دي بدي بدي. فايه الحاجات اللي تشوفها على نفسك تخليك تشك؟ حاجات كتير قوي. اشهر حاجه فيهم ان انت بتلاقي نفسك وانت قاعد مش بتبذل مجهود عمال تنام ونفسك قصير، مش قادر تاخد نفسك كويس. ده ليه؟ ايه علاقته؟ ده مش كده وبس، ده بتسمع صوت دقات قلبك بوم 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 بوم. ليه ده كله؟ فيه ايه؟ هقول لك فيه ايه. تخيل لما تبقى قاعد في الدور الرابع وعايز ميه تطلع لك، الميه تطلع لك من غير موتور ميه، لازم بتجيب موتور ميه. انت عندك موتور في جسمك برضه زي موتور الميه كده، بس موتور للدم عشان يقدر يخليه يوصل لكل حته في جسمك، اللي هو ايه؟ القلب. القلب وظيفته ايه؟ انه بيجمع كل الدم اللي موجود في الجسم اللي ما فيش فيه اكسجين واللي مليان ثاني اكسيد الكربون، ياخده ويروح بعته للرئتين، يقول لها يا رئتين عندك كام دم اهو، بعت لك دم فيه ثاني اكسيد الكربون كتير، خدي ثاني اكسيد الكربون اللي فيه واديني مكانه اكسجين بسرعه علشان الحق ابعته، لان في خلايا كتير ايه محتاجه اكسجين. ده اللي بيحصل. طب ما انت عندك انيميا، فالاتوبيسات اللي بتشيل الاكسجين مالها قليله، فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ يلا بسرعه، القلب عمال يجيب، عمال يحاول، ما هو عايز يعوض، عمال يجيب ويبعت للرئتين، والرئتين تتنفس شهيق وزفير، يلا وحمل اكسجين وودي تاني. نتيجه كل ده وبرضه مش رايح لها احتياجاتها، ده وانت قاعد في مكانك، فبالك لو بتبذل مجهود ولا بتطلع سلم ما بتقدرش. ليه؟ ما عندكش اتوبيسات زياده تودي اكسجين وتجيب ثاني اكسيد كربون، مفيش. فايه اللي بيحصل؟ تفضل تتنفس بسرعه كده عشان الرئتين تعرف تسد وتدي للدم اكسجين، وفي نفس الوقت ايه اللي بيحصل للقلب؟ بوم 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 بوم، في عدم انتظام في ضربات القلب لانه شغال بكامل طاقته. لذلك في بعض الاحيان بتكون الانيميا سبب ان ممكن ناس يحصل لها تضخم في عضله القلب نتيجه ان هي عندها انيميا. شفت الحاجه البسيطه اللي زي الانيميا ممكن تدخلنا في دوامه كبيره ازاي؟ بقى في مشكله في القلب. فده موضوع مش سهل. ايه الاعراض اللي ممكن تشوفها على نفسك تاني؟ تعبان، كسلان، من اقل مجهود مش قادر اتحرك. ده غير ان عندي فيه بروده في الاطراف، تلاقي نفسك في الشتاء بالذات تلاقي الاطراف عندك، ايدك ورجلك الصوابع تلاقي ايه؟ مزرقه او مبيضه كده شويه ومثلجه. ليه؟ الدوره الدمويه مش شغاله بكامل طاقتها، والخلايا اللي في الاطراف دول في الاخر، فالاتوبيسات لما توصل للاخر هي عارفه هتدي للقريبين، انما عشان تدي للبعاد دول بتاخد وقت ومجهود كبير، وانت ما عندكش هيموجلوبين زياده، ما عندكش اتوبيسات تنقل زياده، فتلاقي الاطراف دايما ايه؟ فيها مشكله عندك لان الدم مش واصل لها. ايه تاني؟ بنسى كتير، مش مركز. ودي اكتر حاجه بنلاحظها مع الاطفال في سن الدراسه. تلاقي الولد ولا البنت قاعد بيذاكر والدنيا تمام ومظبط كل حاجه، يقوم ياكل، يقوم ينام، يرجع تاني يراجع، ايه ده؟ انا ناسي، انا مش مركز، هو في ايه؟ ما هو حضرتك عنده انيميا وهي اللي عامله له كده. فالانيميا سبب من الاسباب دي. عند السيدات بقى بتلاقي ايه؟ الناس اللي بتحب تهتم بضوافرها والضوافر تبقى طويله ومتظبطه، تلاقي الضوافر هشه وضعيفه. ده غير ان يبقى في تساقط في الشعر، وتساقط الشعر ده موضوع كبير هيبقى ليه حلقه لوحده وهنتكلم فيها قريب ان شاء الله. من ضمن الاعراض ان بتلاقي في مناعتك مش شغاله بكامل طاقتها، ما هي مش واخده احتياجاتها، فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ تخرج من دور برد تدخل في دور برد، تخرج من دور اي فيروس، اي بكتيريا، اي فطريات، الجهاز المناعي عندك، الجيش اللي ربنا خليه لك علشان يدافع عنك، مش شغال بكامل طاقته، مش عارف يحميك. ليه؟ عشان انت مش مديله احتياجاته. تقلق بقى، تقلق في الخلايا بتاعتك بقى. من اشهر الاعراض اللي بتشوفها على نفسك وتقول ان انت عندك انيميا نقص الحديد، بتلاقي عندك ميل لحاجات عجيبه كده، زي ايه؟ اخد حته تلجه وارقشها بسناني، اجيب ازازه مانيكير واقعد اشمها، ويا سلام لو في بنزينه بقى وشمين ريحه البنزين والزيت والسولار، حاجه جميله. دي من اهم الاعراض اللي تخليك تشك في نفسك ان انت عندك انيميا. ده غير ان غالبا بتلاقي فيه تشققات حوالين الفم، من هنا من بره ومن جوه في الحواف كده، في التهابات، تشققات، قرح موجوده، لان من ضمن الحاجات اللي بتخلي يحصل لك كل ده نقص فيتامين بي 12 والفوليك اسيد. الفوليك اسيد ده من الحاجات اللي اي سيده حامل برضو بتاخدها، وده حاجه
من الحاجات المهمة جدا المطلوبة علشان اصلا يبقى عندي خلايا جديدة. احنا قلنا كل 120 يوم ده عمر الخلايا اللي موجود اصلا بتاعت الدم اللي موجود عندك، فكل 120 يوم بتتجدد. علشان تتجدد هي محتاجة فوليك اسيد. علشان كده احنا قلنا مرارا وتكرارا الفوليك اسيد اللي الحامل بتاخده ده مش بيتاخد من بداية الحمل، مش بيتاخد لما تيجي خلاص انا اتجوزت اهو، ده من قبل ما تتجوز بشهرين وبثلاثة تبدأ تاخد الفوليك اسيد عشان جسمها يستعد، عشان يوم ما يحصل حمل ان شاء الله البدايات البذرة والجنين في البدايات خالص هو محتاج فوليك اسيد لانه بيساعد على انقسام الخلايا. فده حاجة من الحاجات المهمة جدا لكل واحدة مقبلة على الجواز. قبل ما تتجوزي بشهرين 3 تكوني واخدة فوليك اسيد، اجلي بقى جوازك شوية لحد ما تاخدي الفوليك اسيد. طب هو في اعراض تانية؟ ده في عرض مهم وغالبا موجود عند كتير مننا. ايه هو؟ تصدق؟ هتصدق؟ الاكتئاب بكل اعراضه بقى، القرف والزهق ومش طايق حد ومش عارف اللي مضايقك. ايه اللي مضايقني؟ انا مش عارف في ايه. غالبا عندك انيميا. هو طبعا في اسباب كتير للاكتئاب يعني، لكن دي من العلامات المميزه جدا يعني. ويا سلام بقى لما تلاقي واحد ايه ده عنده انيميا وعنده نقص في فيتامين دي، فتلاقي بقى الاكتئاب يعني الاقيها من فين ولا من فين ده ايه كله، فبتلاقي في اكتر من سبب ليها. عشان كده احنا كنا بنقول ايه، الاعراض دي بتتشابه مع حاجات كتير جدا. انت ممكن يبقى عندك اكتئاب لكن مش السبب الاساسي فيه انيميا، ممكن تبقى الانيميا لوحدها سبب، وممكن تبقى في سبب تاني خالص، وممكن الاتنين مع بعض. عشان كده احنا بقول لك عايزك تفهم الاعراض، تفهم الحاله نفسها. طب خلينا ندخل في المهم. شكيت ان انا عندي انيميا او شفت عرض من الاعراض دي على نفسي، اعمل ايه؟ روح اعمل تحليل CBC، ده هو اسمه كده، مش قناه تلفزيون مش قناه في التلفزيون. اعمل تحليل CBC Complete Blood Picture، يعني صوره دم كامله. ده بكلام فاضي، اعمله. شكيت روح اعمله، شو كل 6 شهور مره، كل سنه مره، علشان تطمن وتلحق نفسك بدري. طيب الاهم بقى من كل ده، انا عايز احمي نفسي ان انا يجي لي انيميا، ولو انا اصلا عندي انيميا واولادي عندهم انيميا نعمل ايه في الموضوع ده؟ وناخد ادويه؟ مش محتاجين دواء. نعم مش محتاجين دواء. الدواء ده في حالات معينه لما تكون النسب الهيموجلوبين قلت زياده، لكن في الحالات المتوسطه اللي هي موجوده عند معظمنا كلنا انت مش محتاج ادويه. محتاج تعمل اللي هقول لك عليه دلوقتي. ايه ده؟ هتاكل وهتبطل عادات سيئه انت بتعملها. اكل ايه؟ هقول لك على حاجه. هو الحديد كله حاجه واحده؟ لا. يعني كله نوع واحد؟ لا. يعني ايه؟ يعني في حديد، في النون هيم وفي الهيم، ده نوعين من انواع الحديد اللي جسمك بيحتاجهم يعني. النون هيم ده معظمه موجود في النباتات، ولكن نسبة امتصاصه قليلة في النباتات والبقوليات. لكن المصدر بقى بتاع اللحوم اللي هو الهيم ده مصدره الاساسي من اللحوم والدواجن والاسماك البحرية. الميزة في الحديد اللي موجود فيه تقدر تقول كده ان كأنه نصه هيم ونصه نون هيم. فانت لما بتاكل اللحوم دي والحاجات دي انت اخدت الاتنين مع بعض غير النباتات. ودي تفسر الجملة اللي قلناها من شوية. ايه احنا قلنا مين اكثر عرضة للاصابة بانيميا نقص الحديد؟ الناس النباتيين. ليه؟ لان الحديد اللي موجود في النباتات هو ايه؟ نون هيم، ونسبة امتصاصه في الجسم اصلا قليلة، فعلشان كده هو معرض ان يجيله انيميا. يعني ممكن المصدر ده والمصدر ده من النباتات ومن اللحوم، لكن مين اهمهم والاحسن؟ اللحوم. لحوم طب ايه في اللحوم؟ يعني في حاجه معينه؟ هو في اشهر من الكبده. كبده طبعا حاجه من الحاجات الحلوه جدا، لكن في حاجه بمناسبه الكبده، واننا كنا بنتكلم عن الحمل. للاسف حالات كتير، واحنا مشكلتنا ان احنا مش عارفين، ممكن نأذي نفسنا واحنا مش عارفين. في حالات كتير تلاقي في واحده اتجوزت وربنا كرمها وبقت حامل، فاللي حواليها بقى عايزين يهتموا، خصوصا ده اول حمل، فيقولوا الكبده حلوه للحامل، ادي كبده ادي كبده غلط. ما ينفعش، لان الكبده كلي عادي، ما تحرميش نفسك من حاجه، لكن مش كل يوم وكل يوم. والاسراف ده اللي احنا اي حاجه في المعقول ما فيش فيها مشكله، لكن الشغل المبالغ فيه بقى ده وكل يوم كبده كل يوم كبده لا. بالنسبه للحامل ليه؟ يعني ايه المشكله؟ ما هي حاجه مفيده، فيها فيتامين ايه زياده. فيتامين ايه ده لو عالي في الجسم يؤدي الى الاجهاض وعدم ثبوت الحمل، ودي معلومه مهمه قوي. فدي من الحاجات اللي اي سيده حامل لازم تاخد بالها منها كويس. فالكبده من الحاجات المهمه. طب ايه تاني؟
صفار البيض. وصفار البيض ده بقى يعني انا بقيت بشوف حاجات عجيبه. تلاقي طفل ياكل البياض وسايب الصفار من جوه. ليه يا حبيبي؟ لا ما بحبش الصفار. لا يا حبيبي عشان خاطر كل البيضه كلها على بعضها، احنا ما عندناش بيضه بتتقسم، اللي ياكل البياض ياكل الصفار، مفيش حاجه اسمها ياكل بياض وادي الصفار لاخوه. ده من الحاجات المهمه. ترتيب اللحوم بقى الاولويات، هو في حاجه احسن من حاجه؟ دايما رقم واحد في اللحوم، كلاس ايه في اللحوم، الاسماك، وخصوصا الاسماك البحريه، ومن اهمها السلمون والسردين والتونه. دول مهمين جدا جدا، دول نمره واحد. طب ايه تاني بعدهم؟ ندخل على الدواجن والرومي، بعدهم اللحوم بقى، اي نوع بقى براحتك، سواء اللحوم الحمراء واللحوم ابقار او بقى البط والحمام، كل اللي انت عايز تاكله بعد كده. لكن هم ترتيبهم دايما كده. ده مش عشان ده اسلوب حياه، احنا بنتكلم في اسلوب حياه، مش بنتكلم احنا انت بتحمي نفسك ان يجيلك انيميا. يعني الحاجات اللي بنقول عليها دي مش في الاساس علشان خاطر انا عندي انيميا وعايز اتعالج بس، ده اي حد مننا ده اسلوب حياته. يبقى سمك، دواجن، لحوم، دول ترتيبهم. طيب حلو. ان الحاجات بقى النباتيه زي ايه؟ موجوده في حاجات كتير جدا. العدس، اللي ما تفهمش بقى، ده العدس ده بيعملوه شوربه بره، تعدي تاخد لك كوبايه شوربه عدس كده جميله. احنا ما اعرفش بقى عدس ايه ده، كانه حاجه. العدس ده فيه فوائد كتير جدا، والحديد ونسبه الحديد من حاجه مرتفعه فيه. ايه تاني؟ عسل اسود. اي بقى خضروات من الحاجات اللي هي الخضره دي تلاقي نسب الحديد عاليه فيها، واشهرهم السبانخ. جميله جدا، وزي ما قلنا قبل كده في حلقات كتير، السبانخ مش من الحاجات اللي لما اعملها يفيض عندي شويه احطهم في التلاجة سخنهم تاني يوم. لا، انت بتعمل السبانخ تاكلها، اللي اتبقى منها يترمي، مفيش حاجه لا يعاد تسخينها تاني. ليه؟ ده قصه طويله قوي بقى، يعني ممكن نبقى نرجع لها في حلقات تانية، لكن دي معلومه مهمه من دول. طيب ايه تاني؟ البتنجان باي طريقه، مخلل، مقلي، محشي، اي حاجه. سواء البتنجان اللي هو الاسود ده من الحاجات الجميله جدا. البقوليات ادي زي ما انت عايز. ايه تاني؟ الفواكه المجففه، الحاجات بقى بتاعت رمضان دي جميله جدا. ايه تاني؟ المكسرات. طبعا كل الحاجات اللي بنقولها دي مش معنى المكسرات حلوه فانا هقعد اجيب طبق مكسرات واقعد اكل معاكم. اي حاجه تزيد عن حدها بتتقلب ضدها، فليها اضرار. الحاجات دي احنا ننوع فيها. تمام؟ طيب هو انا ممكن اكون باكل الاكلات دي كلها وفيها حديد وما استفدتش من الحديد اللي فيها؟ طبعا كتير جدا بتحصل. يعني في حاجات اصلا هو امتصاصها قليل زي ما قلنا في النباتات، الحديد اللي مصدره النبات يعني. طب انا في حاجه ممكن اعملها تعلي امتصاص الحديد؟ في حاجات تعملها وفي حاجات ما تعملهاش. ايه اللي اعمله؟ عايز تستفيد من اكله حلوه اكلتها ومليانه حديد وتاخد كميه حديد كبيره منها على قد ما تقدر. يعني عملت اكله سبانخ تحفه جميله واكلتها، عايز تعلي الحديد، نسبه استفاده جسمك من الحديد اللي فيها، هات ليمونه واعصرها. فيتامين سي بيساعد الجسم على امتصاص الحديد، يعصر فيه كده لحد ما ياخد كميه الحديد اللي موجوده في الاكل اللي انت اكلته كله. لذلك عود نفسك دايما، الليمون ده حاجه اساسيه. اي اكل ينفع تعصر عليه ليمون اعصر عليه ليمون. وزي ما قلنا قبل كده ان الكلام ده، الليمون من الحاجات المهمه لو هتاكل بره. ليه؟ ده يعتبر معقم، انت بتعقم السلطه اللي اكلتها بره فدي حاجه مهمه جدا غير انه مفيد يعني. فمن الحاجات اللي بتعلي امتصاص الحديد فيتامين سي. والليمون لما اجي اعصره ما اعصروش وهي الحله لسه على النار، ده طبقك اللي قدامك بتعصر عليه الليمونه دي نفسها، لان فيتامين سي من الحاجات اللي بتتاثر بدرجه الحراره. فلو الاكل سخن جدا هو فيتامين سي نسبته هتقل وتكاد تكون مش موجود اصلا فيه فيتامين سي من الليمون اللي انت اخدته. فده لما الاكل قدامك وفي طبقك وبرد وهدي شويه كده، ابدا بقى اعصر عليه الليمون وكله بالهنا والشفا. طب دي الحاجه اللي اعملها. الحاجه بقى اللي بتعملها وبتضيع مفعول الحديد اللي انت اكلته ده وتمنع جسمك من امتصاصه، حاجه شهيره احنا كلنا بنعملها. ايه؟ اكلنا نحبس. ايه يعني؟ كوبايه الشاي، فنجان القهوه اللي بعد الاكل. في ماده في الشاي بتمنع امتصاص الحديد او بتقلل من نسبه امتصاصه، وهي بتاثر اكتر على الحديد اللي موجود في الاكلات اللي هي النباتيه، مش اللحوم باكثرها يعني. تاثيرها بيبقى اكتر على الاكلات النباتيه، اكله سبانخ والكلام ده. فالشاي بعدها ياثر، هو بيأثر برضه على الحديد لكن النسبه بتبقى ايه؟ بتبقى اقل، او بمعنى اصح هو بيأثر على النون هيم اللي اتكلمنا فيه، اللي هو مصدره ايه؟ النبات وليس اللحوم. فعايز اشرب شاي طب او فنجان قهوه، براحتك،
قبل الاكل بساعه او بعد الاكل بساعه، المفروض من ساعه لساعتين. اشرب براحتك. فما تجيش بقى يبقى عندك انيميا او اكلت اكله كويسه وتشرب لي كوبايه شاي بعدها، ضيعت اللي عملته. طب ايه تاني؟ دي غلطه من الغلطات اللي بيقع فيها كتير من السيدات الحوامل والناس اللي هي مكتوب لها كالسيوم وحديد مع بعض، بياخد الاثنين مع بعض في نفس الوقت. الحديد والكالسيوم اعتبر كده اخدت كبسوله حديد وقرص كالسيوم وبلعتهم الاثنين مع بعض، هم هيروحوا فين؟ مش هيحصل امتصاصهم، يعني المفروض خلاص بقى يتحللوا وجسمي يستفيد بيهم. الاثنين دول بيتخانقوا مع بعض لان بيحصل امتصاصهم من نفس القناه، يعتبروا هم الاثنين بيدخلوا من باب واحد، فيقعدوا يتخانقوا، ده يزق في ده، لا انا اللي هدخل، لا انا اللي هدخل، لا انا اللي هدخل. فايه اللي بيحصل؟ ولا ده دخل كله ولا ده دخل كله. فعلشان كده المفروض ايه؟ افصل لما اكون باخد كالسيوم وحديد مع بعض. مكتوب الاثنين، اخد الحديد الصبح اخد الكالسيوم بالليل او العكس، ما يبقوش الاثنين في نفس الوقت. وهكذا الحال بالنسبه للفاكهه. عايز تستفيد من الحديد اللي موجود في الفواكه، تاكلها قبل الاكل يا بعد الاكل بساعه، نفس اللي قلناه في الشاي بالظبط. مش برضو ناكل ونحلي بالفاكهه، ما استفدتش منها. لازم تبقى معدتك ايه؟ شبه فاضيه شويه. المعده مليانه وانت لسه دببها واكل كتير، هتدخل معاها فاكهه هي هتطلع ايه ولا ايه ولا ايه؟ فهي بتاخد اللي تقدر عليه وخلاص، والباقي بالسلامه بره الجسم. دي كانت قصه الانيميا. عرفت ايه اللي تشوفه على نفسك، وعرفت اسبابها ايه، وعرفت امتى اعمل التحليل لو شفت عرض من الاعراض دي عليا، وعرفت احمي نفسي واولادي واسرتي كلهم ان هم يجي لهم انيميا نقص الحديد، وعرفت لو عندي انيميا اعمل ايه واكل ايه وما اكلش ايه واعمل ايه وما اعملش ايه. وهو ده المهم. لو عملت اللي بنقول عليه وده بقى اسلوب حياتك، عمرك ما تشوف الانيميا ولا الانيميا تشوفك. اتمنى نكون قدمنا معلومات مفيده، وعلى وعد بلقاء جديد في حلقه جديده من توعيه. ربنا يحفظنا جميعا ويحفظ اولادنا ويبارك فيهم. ربنا يحفظ مصر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع توعية يلا نعيش.